السلام عليكم ورحمة الله. إخوتي وأخواتي أحبكم في الله. السلام عليكم. احنا نضربوا واحد الدورة، نديروا شوية د الرياضة معاكم في هاد الحجيرات جميلات. سبحان الله، الخلق د ربي العالمين. كيعجبني هيدا نتسارع على الصباح، نبغى شي دورة بشوية عليا. البحر عامر اليوم، البحر عامر. شوفوا شي مخلوق نصوروه معاكم ان شاء الله. واحد غابيوطة. فاين غابيوطة؟ السلام عليكم، كي دايرة؟ الله الله. ايوا انتينا مسكينة كتشوف فيا، كتقول اش بغا هاد البحري هذا. انا نصورك وصافي صافي. انا جيت نتشمش بحالك غابيوطة، بحالك. شي مخلوق ان شاء الله نصوروه يكون مزيان. خصنا يخرج هنا شي مخلوق نصوروه، وش يتخبى كلشي. بحر عامر. المهم تحياتي اخوتي واخواتي، الله يحفظكم، الله يحفظكم ويحفظنا ويحفظ جميع الدنيا وجميع المسلمين وجميع الناس اللي كاينين في الكوكب الازرق، الله يحفظهم. المهم اخوتي الاعزاء، خويا كريم راه معاكم. غادي تقولوا كريم كيحمق علينا، كيصورنا غير الحجر. الحجر كلشي مخلوقات د ربي العالمين. عجبني نصور لكم شي حاجه ديال المخلوقات. لكن النهار صورت لكم واحد فيديو كان واعر اخواتي، في الاخر مشى ليا داك الفيديو، ما قدرتش نسيبو. ايوا دابا قلت غادي يقدر نتلاقى مع ديك المخلوق، لحقاش كان عجاب لي داك المخلوق نصوره حتى هو. الله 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 الله. اليوم يقدر ندوز حتى البونتا اخوتي الاعزاء. انايا راه غا بشويه، راه غا بحذر اخوتي الاعزاء. البلاصه راه كتشوف ماشي مزيانه. الناس اللي اش يقدر الانسان يطيح، يقدر الانسان. الله يا ربي، يا بسم الله يا بسم الله يا بسم الله. واحد من مخلوق د ربي العالمين. ها شيء جميل، سبحان الله. وفيه كيفاش كيلوي هذا. هو كيتمشى اخواتي الاعزاء، هو كيتمشى. باش تقولوا القنفذ راه ما كيتمشاش. هذا زيد القنفذ، زيد تحرك القنفذ. غابيوطاس كيشوفوا فيا. تحرك يا صاحبي، تحرك. سبحان الله، المخلوقات د الله تعالى سبحانه. انتم كيتحرك. سبحان الله، شوفوا فيه كيفاش كيتحرك. يعرف فين كاين البحر اخواتي الاعزاء. يعرف فين كاين البحر. شوفوا كيفاش كيلوي داك الشوك. سبحان الله العظيم. شوفوا كيفاش كيلوي داك الشوك، كيقلب كيفاش غيتمشى. دابا داك الشوك كلشي خدام بحال الرجلين. عنده باش كيدافع على راسو، عنده راه غير كتحدي. سبحان الله، بحال اللي كيضربك يعني دغيا كيبينشالك. زيد تشكوي، زيد نسمي تشكويت البحر. هذا قنفذ البحر. هذا كيتكا اخواتي الاعزاء في شهر 2 وشهر 3 كيتكا.
بيضات حمراء دايرين بحال الشين لداخل، كياكلوه بالمعلق، كيديروا له الليمون كياكلوه اخواتي العزيزين. واحد صاحبي هنايا كنعرفو انا كيبيعو اورو الواحد حتى الاورو 50 الواحد. هذا اللي كتشوفو هاد القفود ديال البحر باش تعرفو الناس شني كتاكل. نعم اخواتي العزيز، وكيشريوه غير الناس اللي خدامين في البنكاس وكدا، يعني كيكونوا عامرين كيشريو بواحد البورصه هايده كتعرفوا. شوفوا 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 سبحان الله العظيم. شوفوا كيفاش كيتحرك. شوف كتشوفوا ديك الشوك كيفاش كيتحركوا. شتي كيفاش كيحركهم سبحان الله. كيقولوش هاد الشيء. انا كنت في البحر دابا طلعوني على حجره، شكون اللي تعدى عليا انا رجعوا للبحر دابا. اخويا كريم بغا يصورك وصافي. اجي يا وليدي اجي يا وليدي اجي. سير يا وليدي سير نرجعوك يا وليدي. سير ها انت يا بلاصتك. صافي سالينا. بسم الله. انا غادي نوصلوا لهاد البونتا هادي. نصوروها لكم، ولكن يعني البحر عامر. غابيوطاس بداو كيطيروا. باسا غابيوطاس كيفام. شت الحجر كيفاش داير. هذا الحجر هذا راه كيخوف. هذا راه عليه الربيع. يا خويا كريم كيفاش غيتمشى من هادشي. شني كاين هنايا. كيسيستو هيرمانوس. اش داك الكاخه واش فيها الفلوس ولا داير داكشي بحال البسطام د البحر. هذاك وقيلا عامر بالفلوس. غنفرق معاكم الدراهم. ايوا تحياتي. ما عرفتي شني غندير ولا غادي نحيد الصباط. راه باين غادي نتفزق هنايا. يا بسم الله يا بسم الله. غاب شويه. بحذر خويا كريم. الحمد لله. الله ايوا دابا منين بالله هنايا عاود. احنا اخويا كريم فين كيصدم. شوفوا في الماء. الله على نعمة الله. شوفوا هاد غابيوطا ما بغاتش تهرب. كومو ستاز بابانيتا بيكينيا. يا الله يا اله الا الله. هادشي هاد الكاخه هادي. كاين شي حاجه د الريح اليوم شتو يا خواتي. علاش زعما ما نصوروش معاكم هاد المخلوق هذا. علاش زعما ما نصوروش. اجي هنايا واش اللي كاين هنايا. انقبال بوجا. سبحان الله. يا الله. كيدخلوا هاد الحجر الماء. الحجر ما عجبنيش هاد الحجر. لا الريزبالاسيون. استنى هادشي نصنتمو هنايا في الربيع. حنا سيدي شدانا حنا الحجر اللي كيزلق ما خصناش منه حنا. شوفوا سبحان الله العظيم كيفاش كتشوف فيا. شوف غابيوطا سبحان الله. شفتي كيفاش كتشوف فيا سبحان الله. هي قريبة عندي اخوتي الاعزاء مترو ونص.
مستانسه مسكينه كتشوف الناس ديما وما خوفانا ما والو. كيفاش كتنقي راسها. ايوا صافي. انا زعما واش غتبقاي تما ولا طيري دابا؟ اش غديري؟ انا نقرب عندك كثر. هذا لا تخافيش ما تخافيش. دابا خصنا نقلبو على البلاصه منين غادي ندوزو. بسم الله. ندوزو من لهنا وندوزو من لهنا ومن لهنا عاد ندوزو من لهنا. ايوا عاد نديرو واحد الرجل هنايا ونديرو واحد الرجل هنايا. لا هادي ما عجبنيش هاد الحجر هذا. غير بشويه هنايا غير بشويه. استنى عجبنا. الله احنا على نوصلوا. غنوصلوا هنايا ان شاء الله. الله دابا هادشي خصنا بحذر هنايا. خص البوطاس ولا خص شي حاجه باش غتمشى. واحد البوصو نصورو لكم. ميغيل دابا نقلبو على البلاصه. انا صحاب لي واحد صاحبي مسمي ميغيل، ماشي ميغيل هذا، ولكن غندوز من لهنا ان شاء الله. نصطم هنايا عاد ندير رجلي هنايا. كيفاش كيزلقوا هاد الحجار. هاد الحجار خصكم يعني بحذر. عاد نديرو رجل اخر هنايا. احنا وصلنا يا اسطى. نصور لكم من هاد الفالورة هادي اخويا كريم. راس بيكون معاكم. الدري كيسيدها. عندو جوج ديال الشكوبيطاس ماشي غير وحده، عندو جوج. El cabo te ha pasado encima de la roca. La bulla se ha pasado cerca de la roca para que no nos rompas. Espera, que se ha enganchado. هو غطاس. خصنا نحيدولو هاد البويه هادي. هادي ديرو هستوها. اش تما واحد الشريط صغير. هو فين كيغطس. هادي فين كيربطو داك الحوت يا خوتي العزيز. ما نعرفش شنو نديرو. قلت لي خوتي مسكين ما نعرف واش شدها ولا ما شدهاش. الله الله الله. الحمد لله والشكر لله. نعمة الله تعالى سبحانه.
الله تعالى سبحانه كيقول وجعلنا من الماء كل شيء حي والأرض دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها. سبحان الله العظيم. العلماء كيقولوا هاد الماء كلشي خرجهم ربي العالمين من هاد الأرض والذرة، كيطلعوا كيرجعوا. سبحان الله الذي أتقن كل شيء. معاكم واحد الفيديو ها. السلام عليكم. دابا غيتفتح لي الرحلة التليفون غادي يطيحوا ليا البحر كيتحرك. السلام عليكم اخوتي واخواتي. كاين الرحلة لهنايا باش ما يطيحناش ديك التليفون وما كرهناش. الحمد لله والشكر لله. الفالورة ها هادي خدامة بالطاقة الشمسية اخوتي الاعزاء. الطاقة الشمسية فين كاينة هادي الفالورة باش كيشوفوا بالليل الفراكوس ولا الناس اللي كيجريو بالليل كيشوفوه باش ما يدخلش شي واحد في هاد الحجورات في هاد الجبولات راه كتعرفوا. والله الحجر كي داير. كان عقل واحد الخطره هنايا كنت كنصطاد هنايا عجبني نجي هنا نصيد وشديت هنايا واحد الحبار وواحد 4 د الكراماليس كان عايده في شي 10 د الليل كدا في الشتوى. ايوا اخواتي الاعزاء ضربني بالسماخ داك الحبار ضربني بداك التين كحله وانا صحابني هذاك غالمه. ايوا رجعني اش غنقول لكم اخواتي الاعزاء رجعني كحل. ايوا كنت بغيت نمشي للدار وهزيت واحد بيسيكليته كانت عندي هنايا نشوف الناس كيشوفوا فيا كنقول شمال هاد الناس كيشوفوا فيا وانا عندي الوجه داير بحال الجن. ضربني داك الحبار بالسماخ وانا ما شفتش راسي في المرايه. صحاب لي هذاك الشيء غالما. الله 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 الله. هاد الباركو هذا الزرق اللي كتشوفوا تما هادوك يعني الخاولات كيربيو فيهم الحوت كيعطيو الحوت ياكلو كيربيوهم تما بعد كيحيدوهم كيبيعوهم الريستورانتيس كيبيعوهم. نعم اخوتي الاعزاء نعم. والله يحفظكم الله يحفظكم. تحياتي تحياتي اصدقائي من جميع المغرب العربي ومن جميع اوروبا وكلكم اخوه. اصدقائي من الجزائر اللي كيدعمونا بزاف الله يحفظهم الله يخليهم ديما يعني الخير ديالهم كبير جدا. منين حلينا القناه هما كيشتركوا مع خويا كريم عطيونا النصائح الله يحفظهم. نتمنى ان شاء الله لهم النجاح. نتمنى لهم ان شاء الله النجاح جميع اخوتي واخواتي. يعني الله يحفظكم جميعا.
كنشكركم بزاف. مازال ان شاء الله غادي ندير واحد الفيديو غادي نحييكم جميعا اخوتي الاعزاء. انا عندي يعني القانا والله العظيم غير نبقى نشارككم في الافكار نضحكوا، اما كتعرفوا النجاح راه كيجي من عند الله تعالى سبحانه. اخوتي الاعزاء النيه ديالنا والله العظيم يعني نشاركوا معكم الافكار. دابا القناه الحمد لله يعني قبلوها، ايوا حنا غاديين معكم ان شاء الله. شويه نصوروا البحر، شويه البر، شويه الغابه، شويه انا غاديين اخوتي الاعزاء. ها واحد الباركو هذا ديال هاد الباركو اللي كتشوفوا اخوتي الاعزاء، راه صورت لكم واحد الخطره في المرسى، راه كتشوف عامر بالناس. دابا هادوك الناس كاين شي واحد تما واش تزوج ولا عنده ديك نقولوا حنا كومبليانيوس ولا كيكونوش كيديروا كيعرضوا 50 70 80 100 د الناس وكيجيو كيخلصوا هاد الباركو كيمشيو يتساراو في البحر ايوا كيتشمشوا. راه كتشوف الناس كي دايرين تما اخوتي الاعزاء، هكا يشوفوا فيا كيقولوا نعم اخوتي الاعزاء. دابا هاد الباركوس هذا قلت لك كيديروا فيه العرس، كيديروا فيه كدا. هما جايين داخلين يعني جايبين الناس يتساراو، هما الناس جالسين كلشي. اي كامبيونيس دابا داو الناس يتساراو. دابا هاد الباركو ديال توريستاس موي وين باركو كان كيخدم فيه واحد صاحبي. هذا هادوك الروياس اللي فيهم راه كنعرفهم بثلاثه. ميغيل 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 اي يا سي ديما يا بيان. داك واحد صاحبي يخدم معاه ديوس وابا ديوس، واحد صاحبي يخدم معايا شي 5 سنين اخوتي الاعزاء، شي 6 سنين ولا 7 سنين، نسميه ميغيل. هو كيخدم في داك الباركو. كتشوفوا دابا هو بحري وكاين واحد اخر الرايس، كاين واحد اخر يعني جوج بحريه والرايس. هذاك هو اللي جالس اللور ديال الباركو، هذاك هو اللي صاحبي. ضرايف مسكين داك الدري، واخا نصراني كنهضر معاه في الدين والله يا اخوتي الاعزاء كيبقى يسمع عليه مسكين، كيعجب له يحلل الكلمات. هو كيهضر بزاف كيعجب له يهضر، ولكن دابا معاه كتشوف تما يعني داك الناس عامرين ما يقدرش. ها واحد اللانشا صغيره جدا. اخويا كريم فين واقف؟ Gran pescador! Hey! هاد الشارف مسكين غادي باللانشات ديالو، لقى هاد الريح ما لقى ما يصيد. كنت مزيان كنت استنيت تما نصور لكم داك الباركو يا صاحبي. شتي فين مشى يوقف. دابا تما غادي نزل داك السياح، داك التوريستاس غادي نزلهم تما. هادو دابا كتلقى كراو هاد الباركو، يعني كاينين اللي كيكراوه غير يمشيو يتساراو، كاينين اللي كيكريوه باش كيمشي يديروا فيه شي فرح ولا شي حاجه. يعني كنقولوا حنا ديك تعرفوا ديك يعني فوقاش كيكمل العام كيديروا ديك الحفله كدا وكيعرضوا على صحابهم، كيمشيو كيتساراو في البحر. الله اليوم كنت غادي نخرج بديك الفلوكه ندير لكم شي حاجه ديال التصاور، ولكن ان شاء الله غدا مع اليوم كاين البحر ان شاء الله غادي يكون ميت بالليل. ايوا غنديروا شي سويعات الا شدينا شي حوت مزيان نصوروه. ايوا نعم وحنا راه غاديين معاكم ان شاء الله. دابا غنبداوكم شي حاجه ديال الاحصاء ديال القران عاود شويه ديال المهم شويه من لهنا شويه من لهنا ان شاء الله باذن الله. كنشكروا بزاف الاخوه واخواتي اصدقائي من الجزائر ومن المغرب ومن تونس ومن جميع العالم.
الاخوات ديالنا اللي كيشجعونا بزاف وكيكتبونا وكيسهروا معنا في كل شيء، في اللايفات، في الفيديوز كدا. كنشكرهم بزاف، كنطلب لهم التوفيق والنجاح باذن الله. الله يحفظكم. نعم اخوتي الاعزاء، خويا كريم كيعجبلو يشارك معاكم الافكار هكذا وهكذا. اخوتي الاعزاء، احبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله. شوفوا سبحان الله العظيم، الناس كتسيب البرصاص للبحر. ربي العالمين كيقول لنا ارحم من في الارض يرحمكم من في السماء. شوفوا ها بورصه، هادشي ماشي مزيان اخوتي الاعزاء، لحقاش البحر كيخلقوا فيه ما نعرف شحال ديال المخلوقات، وهاد المخلوقات اللي كيخلقوا في البحر ما خصناش احنا نأذيوهم. ربي كيقول لك ارحم من في الارض يرحمكم من في السماء. الماء د البحر سبحان الله العظيم، ربي العالمين خلقوا مالح. علاش خلقوا مالح؟ لحقاش كيخلقوا فيه تريليونات بليونات ديال المخلوقات اللي كيخلقوا كيموتوا في البحر. على داك الشيء ربي خلقوا مالح باش ما يخنزش. نعم اخوتي الاعزاء، الا فكرنا غير بالعقل نلقاو نيشان. سبحان الله الذي اتقن كل شيء، ما خلى شي حاجه ما اعتلى الدفاع ديالها وما اعتلى باش غتاكل. كل دابه على الله رزقها، كل شيء ربي العالمين اعتالهم. الحمد لله على الجلسه هنايا، عرفتي؟ سبحان الله. ايوا اخوتي واخواتي، تحياتي احبكم في الله، احبكم في الله بزاف. كنشكروا اخوات ديالنا بزاف. يلا السلام عليكم ورحمه الله. السلام عليكم اخوتي الاعزاء. الله يا الله، الله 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 الله. شوفوا واحد 3 د الحجرات اخواتي الاعزاء كي دايرين، سبحان الله العظيم. هاد الحجرات يلا، هاد الفيديو ديالت فيه بزاف. شوفوا سبحان الله العظيم هاد الحجرات كي داير، حجرات البحر هادو. هاد الحجرات هادو طلعناهم على بزاف ديال الماء. سبحان الله انا فوقاش كنشوف فيهم، كنكونوا في البحر نقولوا حنايا كيكون عندنا 500 400 600 متر ديال القاع ديال الفندق، كتكون صافره اكثر من هادشي اخواتي الاعزاء. سبحان الله العظيم. شي خطره غادي نلقى شي وحده مكتوبه فيها شي حاجه هيدا ديال شي حاجه ديالنا ان شاء الله. هاد المخلوقات هادو سبحان الله. يلا نسيبوه البحر يمشي تشعل تما. سبحان الله، سير وحده هنا. الله. والسلام عليكم.